وعيال الشيخ عويج سالم واخوانه، عقب اعتذر والدكم مريض الله يشفيه ان شاء الله، الله يشفي الشيخ. الله والنعم فيهم، والله بركة ساعات. الله يحييك، الله يحييك. وتستاهلون من يقطع لكم الحاشي بالسيف. دقيقة دقيقة يا الشبان، اديني السيف، اديني اديني السيف. انا بقطع الحاجب بطريقتي، ناكل نصه والنص الثاني يشيله معي. خد مكة، خد مكة، في هناك فقراء المحتاجين، فهمت كيف؟ ناكل البائس الفقير. انا اعرف زكريا واصحابي الزملاء في مكة، لاني راجع كدان، عرفت؟ انت كل مالك صلاح، كل كله، والباقي انا اتصرف. تمو تمو سالم. ها من سالم؟ أنت سالم يا ابن حلال؟ إيه صح صح أنا سالم. طال عمرك نبيك في هرجة راسنا واللحي الغانم هذا. أنا؟ هي أنت يا ابن حلال. خير إن شاء الله. خير إن شاء الله، لمنك جيت معنا برا علمناك. طب عادي أخذ من إخواني. لا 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 لا، جحدتوني. ابن الحلال حنا نبي راسك أنت، ما لنا لزوم في غيرك، الحقنا برا، عجل الله يعافيك، لا تأخر علينا. طيب طيب، أبشر أبشر بجي، إذا تأخرت عليكم تبقوا على الشرطة، أوكي؟ سالم وانا ابوك. سالم يبا، جيب جوالك وشغل على السناب، خلنا بنشوف حفلة النشانيش. والله نودد اني رحت لهم. ابشر بي الغالي، لكن لعل الجوال شبكته في الشاحن يشحن فضت بطاريته. اول ما يشتغل افتح لك السنابات وشوف وانبسط واستانس. العلم سلامتك طال عمرك، ذكرنا عندكم بعير طيب فحل اسمه فرسان وانتاجه طيب. اسلم، وش اللي بخاطرك؟ اللي بخاطري طال عمرك، طمعانين فيكم طال عمرك، انا شاري لي نياق وبيكم تسمحون لي اجيب نياقي واحطها في شبك عند البعير فرسان، لعل الله سبحانه وتعالى يرزقني منه بنتاج زين وبيع. ولا تجيبها ولا شيء، البعير فرسان جاك هديه ما وراها جزيه، تستاهل. فرسان هديه؟ شد بالله انك ولد شيخ يعطي البل، انا والله اني منحرج، لكن والله لا تحلف، كلمتي ما غيرها. البعير جاء يا رجل، ولد شيخ، هذا طال عمرك ابوه يعطي البن. والله نعم، والله نعم. طال عمرك انا بعد تكفى تكفى طلبتك ولا تردني. حبد ابد، قل وش تبي. طال عمرك تخبر ولد عمي ناصر، الضعيف عليه ايقاف خدمات وحاله يرثى لها، وذاك الحين متسلف منك 70,000، ودنا الجماله تكفى. ابد مسموح، ولا ابي منكم شيء، وان كانكم تبون زود ابشر بعزكم، بس الدعوه تحويل، تصلكم بكره او بعد بكره. يا رجل، الرجال هذا شو نسوي به؟ الرجال هذا طيب وغمرنا بطيبه. ابيض وجه، ابيض وجه، ابيض وجه. ولد الشيخ ابوه يعطي البن، شد بالله عنك ابيض وجه. كفو، غمرتنا بمعارفك، غمرتنا بمعارفك، بيض الله وجهك، بيض الله وجهك. انا مشهور، ضيفني عندك في سناب عشان اضيفك وتنشر لي وانشر لك. يصير خير. شكرا فضحنا. دربد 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 دربد. يا الربع يا الربع، استاذنكم بس في كلمه، من لا يشكر الناس لا يشكر الله. الرجال هذا اشهد بالله انه معرب الخوال ومعرب الجدين. وهو صادق، انا ترى معرب، معرب الخوال ومعرب الجدين. يا الربع، هذا سالم، سالم ولد الشيخ عويج، طال عمرك اللي يعطي البل. مسكناه اول وقلنا له تكفى يا سالم، البعير فرسان عندكم بعير طيب، وانا شاري لي نياق، والحين بجيب نياقي عندك لبي البعير. قال له وش هو اللي تجيب النياق؟ قال له اخذ البعير كله وده لنياقك. بيض الله وجهه، عز الله انه كفو. طب شويش بس صوتك حاجة. ابشر، يوم جيته يا الربع قلت له ولد عمي مديون لك ب70,000، هو اللي يطرحها كلها. بيض الله وجهه، بيض الله وجهه، بيض الله وجهه. واحدة واحدة واحدة. يا مرحبا باللي حاضر، يا مرحبا باللي لفى، يا مرحبا.